السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عبارة على daily routine. المهم ان شاء الله غادي الغداء ديالنا مع عرفتي ما كاين الصاد. واش تفكرت؟ Déjà شاريه السردين، المهم راه مكونجليهم، ما طلقش مزيان، ما طلقش مزيان. ديما قربانه والحالة بغيت ندير داكشي t-shirt. Go to بابا to dress t-shirt هاي. There. Okay, later. طيب، later after lunch. داك الغدا عرفتي ما كان الصاد بزاف ديال بصح، بغيت ندير داك الغدا ديال اللي كيكون الصاد، ما نقلي السردين ونقلي الحوت ان شاء الله ونقلي بطاطا. باغا ندير هاد القضيات هادو ايوا اختي ان شاء الله. وبقاو معنا، بقاو متبعين معنا الفيديو، ما تنساوش ديروا like، دير عاد عيني هنا وعيني هنا، وديروا subscribe وتخليو لي comment ان شاء الله يكون زوين. مابقاش كنحط بزاف الصراحه، مابقاش عندي الحماس. داكشي علاش ولدي جايب ليا وقال لك coffee. شوفوا كي ولا، عرفتي خشيتو في la machine. هذا راه يلاه مشى، قسما بالله خشيتو في la machine ديال هادي ديال الماعن، شو كيولى ليه اللون. يعني كنصح ان بحال هاد les trucs هادي وكوكوط، اي حاجة في هاد، ما عرفتش هذا شنو، واش ال inox ولا شنو هو، ما يتخشاش فيها، كيتكرفص كيتكرفص والله. يوريتا، put back، يلا put back، put back، put. البارح صبنت واحد الزربيه، صبنتها في البالكون. عندنا اصلا داك ال tuyau ما كينزلش على الجيران، كينزل بعيد، يعني كيطرش في البالكون، كيخليو لك هكا وخليو واحد المساحة بحال هكا. ملي كيطرش كيطرش غير على الخوا، فهمتي؟ Donc ما كيطرش على حتى شي واحد. وواحد النهار كنت دايزه ديت ولدي المدرسه، سمعت حتى كتصبن الزربيه، وانا نقول لها تا نصبنها، حيت شحال وانا باغا نصبنها. نوريكم انا او no، شي واحد كيسحاب لي غادي ندير قهوه، قالك شو قال. شوفوا راه حتى نشفات. البارح خليتها تتنشف هنا، ما يبان لكم كراسه. المهم حتى نشفات وسالات. شو داك ديال SHEIN ديما طايح، عاد نشرته هنا، حيت البارحة كانت 35، دابا راه 30. شوفوا هذا خيطو، شوفوا هنا هذا ما خرجش ليا بزاف، واخا درتها عامره، حيت شنو طرا؟ داك الزرع ديالهم ما نزلش، فهمتوا؟ مشى direct الخوا هبط، حيت هذا فيه تقابي كان خاصو يكون مسدود. ولكن هنايا او اذا نتخيصو، شوفوا هنايا، شو هنا راه كدير الدراري يلعبوا بالماء مع الصاد. داير ندير هاد الخيط باش يطلع بحال شكل اللوايه باش تطلع. عندي اختي ولدي ما عرفت شنو دار كوارث. ما تجيش على داكشي اللي في الارض. هنا الماء وكيسان داكشي حاطه الدراري يلعبوا. ما عرفتش واش هاد ربعه حبات غيكونوا كافيين، ومرا كبار يكونوا كافيين ولا لا. ايوا المرة السبت يوريتا ندير الماء يطيب. ملي كنقلي اختي الفريت كنديرو في الماء سخون مع شوية الخل والملحه باش يتقلى لي يجي زوين. ايوا تنتمنى مرة كيتصدق لي القضيه، مرة لا. الصراحة نتمنى هاد المرة تكونوا عند حسن الظن. هاد المرة تنبقى ساكته، ما كنعرف شنو غنقول. عرفتو السردين مسكين جابوا لي، راه عمرني ما نقيت السردين في حياتي، تعديت عليه. المهم الناس درتو كواري طحنتو جا واعر. ماما اللي عطاتني الوصفة ديال الحوت كواري، كنت شهيتو، والنص خليته باش نديرو بحال هكا يتقلع، ولكن جاب لي سردين صغير وجابو كبير. ممكن قلت ماما كيفاش كتنقي السردين، قالت لي، ولكن رغم ذلك ما كيطير ليا الراس، ما تنزلش السلسول. والسردين عرفتي رقيق، جابو من هذا من ليكليرك هنايا. اختي. هذه كنقي بها حيت au moins ما كتاكلش بزاف من البطاطا، parce que ملي كندير الموس ما كنقيش مزيان. زعما نجيكم الصراحه، ماشي ما كنقيش، كنضرب في البطاطا اكثر من القياس. هادشي اللي كاين. الكوب ديالنا. Balsamique. Balsamique. نعم، شوف هاد البطاطا، ندير الخل. Oui. Après ندير Oui. شوفوا هذا كيترش عليه الماء تيطبع. فاش كنت صغيرة شحال كانت تعجبني هذا خديتو من SHEIN. الماء كيطبع، كانت تتقطع ماما بحال هكا البطاطا، كنت كنحس بالسعادة ملي كنشوفها تتقطع، كان كيعجبني نشوف. دابا ولا خاصك بز منك انت اللي كديري هادشي، ماشي بقيناش مشاهدين. حتى حنا ولا عندنا اللي كيشاهدنا، وانا توقف ليا عند راسي، ماشي عند راسي زعما حدايا. What mama do؟ ها شي potato. This. This. What this one؟ What؟ This one. What you want؟ This one. سمعوا واش باغي. What you want؟ This one. What this؟ This one. What this؟ This one. But tell me، هايدي speak، what this؟ هو باغي حاجة وحده. راه عارفين نتوما كيبغيو الدراري الصغار، ولكن دابا لا. بعض المرات لا دار شي حاجة كنقول الا درتي هادي القضية ولا درتي هذا غنعطيك. المهم راك عارفين، ها هو قال لكم كاع سميتو، ما كنتش بغيت نقول سميتو. ايوا صافي، هي هذيك. عطاتو غليظة بزاف. ايوا صافي، دابا الا دار شي حاجة زوينة وكنعطيه التليفون فيه 10%، فهمتوا؟ باش ما يكونش فيه سميتو، ما يكونش، حيت الا مشيت تعطيتو التليفون وبغي ناخذو ليه اي يبدا يبكي. ولا هما كنعطيه فيه 10%، دغيا كيطفالي، وكنعطيه بلا انترنيت، ندخل عليه واحد ال jeu صافي كيلعب فيه، كتفوت ديك، كتسالي ديك، كيطفى، كيعرا، كيجي كيقول لي off chargeur. كنقول لها راه ليا التليفون tourne، فاكي واخا chargeur demain، صافي حتى الغدا. زعما كنواعدو بشي حاجة ولكن خاصو يدير ليا شي حاجات، فهمتوا؟ 10% مزيانه غطفى، فهمتوا؟ تاكتيك يعني انا كنديرها معاه، حيت sinon كان في اللو كي accepter. مثلا كندير لي واحد النوع ديال les vidéos les éducatifs زوينين، دابا ما بقاش كي accepter هم. انتو و en même temps ما كنبغيش خصو تفرج حيت هي ممنوع عليها. صافي تعاني العقص معانا. ايوا هادشي اللي كاين، كنتمناو نخرجوا بشي نتيجة في الاخير ان شاء الله. هو دابا كيعجبو هادشي ديال la cuisine، راه واقف كيشوف. المهم دابا صافي، هي غنديرها تسلقي شوية ربيع سليقه، ولا انا كندير بحال هكا، حيت ملي كنقليها direct عمرها ما تتقلى ليا مزيان. كندير لها هكا شوية تسلق في هاد الخل والملحه، من بعد كنديرها تقدر ماشي تتسلق، تتسلق غير شويه، تهبط شويه، نقولي واحد 5 دقائق لا كثرت، 5 دقائق هذيك، لا كثرتي 10 دقائق صافي طفي عليها صافي. ومن بعد كان سميتو no téléphone today go. بالنسبة للسردين ندير شوية الكمون، يعني الملح. انا درت شوية قزبر، ندير لنا شوية الزبر، راه كلها كثرت صافي. وهاد الثومه حيت كبيرة شحال ديال البصل غنحك. اذا كانت عندكم ثومه صغيرة ديروا جوج فصوص. المهم حكيت الثومه ودرت شوية الزيت وشوية الخل صافي ونحرك. ما عرفتش التتبيله تقدني ولا المهم ما قداتنيش راه نعاود نزيد. نزيد عليها. Juri, ajde, brate, sve ćemo mi jebote. شوفوا قداش صغير. دابا هادو خرجوا بركو في سيدي مولاي البالكو. هادو لي الطيارة، بقاو تسمعوا الاصوات ديالنا. ما طيرش هاد، خاصو زعما يجي. Dobro. A masala. Ajde, Melis, Mila. Kiknic, Melis, Mila. غيبان لكم انا مسكين ملي كنت كنصايبو نقي وتكرفست عليه. Böyle gülüyorsun. You gülüyor ha? No, don't grill, no. الاخر تيشم، قالك ريحه زوينة جاية من الباك، شي حد كيشوي. قال لي شي كتشوي، ما عرفتش شنو نطيب. ما ويلي، وكيشوفني انا في الكوزينة اش كدير، بان لي بحال السيد داخل. عرفتو ما طلقش لي السردين، وقلت ليه البارح نخرج السردين، قال لي لا خليتها الصباح وباقي مجموع. ماشي يسخن. باش نبداو نخدم ان شاء الله. نبدا بالدنجال، قطعهم رقاق. You need something from shop? We go now? Yeah. I will take them also. الله. If you prepare so much, you give them. They are ready. Oh, both ready. Outside. Go to buy watermelon. المهم شفتوني ما قطعتش مزيان، يغمضوا عيني، قولوا لي مزيان تبارك الله عليك. هاي هاي ويلي اختي مبغاش يتقطع معنا، عندي الخاطر. ويلي هادي كبيرة، خاصنا نقطع على جوج. مشى ليا ال shape ديال circle، فهمتي، داك الدواور مشى. خاصني نقطع من هنا باش نجيب الدواره نقاد بلاتي. المهم لا بأس به تقطاعي. هذا انا لا نلقى في حال انا على السردين. هنا هذه حطيت هنايا كتسقطر، ودرت عليها من الفوق المايزينا حيت كتجيها رطبه وزوينه. هنا على حسب الدنجال، حيتاش ملي بغيت قليل درت بيضة، ملحة شوية صافي ملحة. ايوا والكمون، ويلي ويلي شحال ديال الكمون قفرتها. دابا نبدا عملية القلي. بسم الله. اوبا، في الوجه ديالي حتى انا هنا شوية ويلت. درت النمرة 5، ما عرفتش نزلها النمرة 4 ولا لا، كيقول زعما نقص عليه ما يتحرقش. واو اختي ها انتم، ها اول قليه هي اللي درتها دابا باش شوية تشرب الزيت. ها هي درت عاوتاني كتقلى وباقي تما كاينه. كنكملو. عرفتي واحد الصهد ديما راه 30 ديال درجه الحرارة، جاني كان خاصني ناخذ congé من الكوزينة. بنين. ايوا دابا غادي نقلي الحوت ان شاء الله. كنت كنسمع الاغنية ديال جايلان واعرة جديدة. ما كتبدا نتهلا في ولادي، نتهلا في بسم الله. المهم نمرمد ونلوح. الله يجي مقلي مزيان. خليوها على الله. اول مرة نجرب زعما الطريقه. المهم المشاركه، وفي خاطر لي هاز قليبو علينا شويه. وليدي وليدي، واعرة الاغنيه. ممكن انا نديرها ونعاودها، انا مابقيتش نقدر نحفظ حتى شي حاجه. المهم هادشي زعما ديال الاغاني نهائيا، ولكن الاغنية نار يا حبيبي نار. قولوا له شطح على قسما بالله، قالك ما يدار، انت قالك ما يدار. الاغنية زوينه، واعرة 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 واعره. صارت كتقول نموت على بلادي والدي وليدي، خاطر لي هاز نقليبو علينا شوية وليدي وليدي. ايوا المهم دابا نحرك ديك البيضة اللي مع الكمون والملحه، واخا راني كثرت الكمون، نتوما ما تكثروش بحال هذا ولا الكمون بالبيض. المهم صافي قريت دوك السريدينات مساكن خليتهم. المهم كتشوفوا كيفاش جاو. صراحة خاصني ناخذ شي support ولا شي لعيبه، شي support في التليفون باش نقدر نحطو مثلا بعيد ونقدر نبقى نصور لكم. دابا غناخذ هذا الدجاج نديرو في البيض ومن بعد في الدقيق. ديالو ولا نقولو دارنا مالو ملي كيكون معاه كنحاول نبقاش ندخل مشاكلهم ومشاكل بنات. انا راه يوميا وانا وياهم، فهمتوا؟ خلي واحد شوية يدوز تجارب مع اطفال اللطفاء. ندير دابا الدجاج يتقلى. عرفتي اللي بغى يدير القليان، شوفوا شو كطبعات هادي الماء كطبع اخير حاجة فيها والصهد. ومن قبيلة عرفتي راه منين وانا باديه من الوحدة، واخا نكون كنخلي ما عرفت اشنو مسخوط اللي بغى يا ويلي تحمست تعندمت. ها هو السردين هذا الكليت. وهنايا كاين دنجال فريد لقيتو نضربوه ما خلاو ليا حتى حبه وتعطلت. اللي بغى يقلب في هذا، شوفوا كليانه الاولى كي قلت لكم تعطلت، ما سحبش نتعطل بحال هكا في القليان زعما اللي بغيت. ملي شحال من ساعة كان خاصني نقلي، ندير جوج مقالب، درت مقلة وحده درت الفريت ومن بعد الحوت، ومني بغيت نقلي الدنجال بدلت للزيت، ولكن تعطلت. وي راه شي دابا وصل مع ضرتني معدة وقلي قفرتها، حتى ماشي جاني الجوع. ميلا we don't do like this. شوف كي كدير لي الفريت، نقول لهم سلام لاباس سي تضحك سي don't want مبغاش. المهم دابا ان شاء الله ناكلو. ان شاء الله نتمنى يكون كيعجبوكم les vidéos ديالي. ان شاء الله نشوفكم في فيديو الماجي. ما تنساوش like subscribe، خليو لي comment و partagez الى عجبكم زعما ال compte.